احنا بنحتفل النهارده اننا لاول مره كعيله بنتلم كلنا مع بعض. واو شفت يا عز؟ بقت شبه مامي فعلا. القمر مكشر ليه؟ كارثه. انت كبرتي على الدلع ده يا حبيبتي، كبرتي دلع. ما يصحش. هيكلمك. انت لقيت الشنطه؟ 10000 دولار. ايه شكلك هرامي. انت عملت لي تنويم مغناطيسي. ايوه انت عايزه تسرقيها. انت بتقولي ايه؟ اسرقها ده ايه؟ انتوا صغيرين مفيش الكلام ده، لسه بدري على الكلام ده. كل الفرق معاكم مين بيحب مين ومين اتجوز. ادي السايكل تبع حياتنا يعني، كل وقت بتعيد حالها. احنا كده بقينا عره قوي. الشنطه اتسرقت مفيش مشكله. ده انا غبيه جدا، انا مش مسامحه نفسي. الشرطه ازاي عملت كده؟ انت رايك ايه؟ هتلاقي الشنطه؟ ممكن بس مش اكيد. يا نهاري. احتمال ولا احتمال بسيط. ما تكذبيش عليا. يمكن ده خيط او بحر بيخطف. انت بتعملي ايه؟ وعايزني ادخل اكتر في الغريب. الواحد لما بيطلع برات بلده بيفكر انه كل شيء مسموح. ممكن بس مفيش دليل. يمكن ده نور الفجر بعد ليل طويل. الحب بيوجع والامل لسه موجود والمكتوب